يكون moi. دوك شوف ترى، دوك شوفوا كيف يصدروا. السلام عليكم، supérette عظيمي ديما وديما جديد ان شاء الله. اليوم جبنا لكم العجائن زين، راهم يديروا 6000 فرنك، 12000 الكيلو. شوف، فيها تليتلي وفيها مقارونه كات وفيها هكذا ال vermicelle وفيها العيش ومقارونه quatre ومقارونه six. هكذا راهم يديروا ب 6000. ها واش قلنا؟ فيها مقارونه quatre ومقارونه six وفيها العيش وفيها الشربة وفيها تليتلي. مقارونه quatre ومقارونه six والعيش وال vermicelle والتليتلي راهم يديروا ب 6000 فرنك، 6000 شكاره زوج هكذا ب 12000، 12000 الكيلو. وكاين السباقيطي دير 6500، العجائن كل ب 6000، السباقيطي برك ب 6500 ان شاء الله. هاي العجائن ب 6000 والسباقيطي ب 6500. هكذا راه كاينه كميه. ها زدنا جبنا لكم ال gaufrette هذا، ها ال gaufrette كما راكم تشوفوا فيه. ها gaufrette هكذا ثلاثة هكذا ب 10000. هكذا راهو كان يدير ب 5000 الحبة، زوج ب 10000، زدنا لكم واحد من عندنا، ثلاثة ب 10000. هذه راهي دايرته الشركة. ها فيه الشيكولا وفيه القارص، ثلاثة هكذا ب 10000. هكذا ها زاد دخل البربير هذا تاع الطنبوله هذا، ها فيه 24 حبة ب 27 هكذا. حاجة هذا شحال؟ ستة ب 10000. زيد تأكد في l'appareil، 6 ب 10. هي وين هذاك 5 ب 11 في لايورت هذه. وزاد دخل l'ancho هذا، ها فيه الفرماج وفيه ال normal وفيه الحار، راهو يدير ب 23000. شريف اكد لي اذا في l'appareil، دقيقة شريف، اكد لي اذا في l'appareil قداه؟ وهذا 22 ولا 23؟ هذاك 4 ب 10 من. وفيه هذا الصغير هذا، ها فيه الحار وفيه ال normal وفيه الفرماج، ها هذا راهو يدير ب 15. هذا ب l'ancho فيه الدجاج والحار والفرماج راهو يدير ب 15. قداه شريف؟ قداه؟ 22. وهذا فيه الفرماج وفيه ال normal، ها 800 غرام راهو يدير ب 22. رانا درناه ب 22 اليوم، وهذا ب 15 هكذا. ها ها والسلام عليكم.